السلام عليكم، نتمنى تلقاكم هذا الفيديو في احسن الظروف والاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله درنا جولة من بيم اللي جايبين عروض زوينة هاد الجمعة. جايبين هاد الشبيكات هادو ب6 دراهم، زوينين بزاف. كاينين جوج الاشكال، كاينه هذيك اللي حطيت وهاد البيج. هادي دايرة 12 درهم وهادي دايرة 6 دراهم، وهما راه نفس qualité ديال البلاستيك، غير ما عرفتش علاش في الثمن مختلفين. هادي علبة ديال الادوية كدار في ال sac بحال هكا، اللي ما بغاش يدي مع دوك الكارطونات ديال الدويان وداكشي، يكفي انه كيدير الفانيد هنايا وعملية زوينة بزاف. كاينين هاد العلبة ديال البيض دايرة 6 دراهم، هاد الصغيرة فيها 6، وكاينه الكبيرة دايرة 10 دراهم، دابا تشوفوها. كاينين هاد المصابيح هادو كيكونوا تحت بلاكارات ديال كوزينه، كتحكمي فيهم بديك ال télécommande، زوينين بزاف، كيديروا حتى في البلاكارات ديال الملابس. جايبين هاد الصفايه هادي وهادي ديال البيض دايرة 4 دراهم. هاد الصفايه راه inox، وحتى البلاستيك ديالهم راه qualité زوينة. هادي ديال البيض فيها 12 دايرة 10 دراهم، هادي الكبيرة، والصغيرة راه دايرة 6 دراهم كيف قلت لكم قبيلة. جايين هكا في الابيض وفي هذاك ال gris. كاين هاد البواطات ديال الزاج، هادي راه كبيرة دايرة 36 درهم، وجايبين الصغار هادو دايرين 26 درهم، زوينين بزاف، الزاج ديالهم غليظ. جايبين هاد الشبيكات هادو في هاد الشكل هذا، راه غارقين هادو، راه كيتجمعوا. هانتوما كيف ما كتشوفوا في الصورة، بغيتي تجمعيهم ما عندكش l'espace فين تحطي كتجمعيه، بغيتي تخليه هكا كتخليه بحال بانيو، هو في نفس الوقت صفايه. جايبينهم غير في هاد البيض وال gris. كاينين هاد القريعات ديال الزيت كبار. بالنسبة للاثمنه بقاو معايا حتى الاخير الفيديو، راه حطيت لكم كل حاجة والثمن ديالها. كاينه هاد البواطه ديال الزاج حتى هي زوينة. بالنسبة لهكا الزبدة، ما تنسونيش البنات اذا عجبكم الفيديو من like و partage مع الاصدقاء والاحباب ديالكم لتعم الفائدة على الجميع. وبالنسبة للناس اللي طاحوا في قناتي صدفة، ما تنساوش تشتركوا على القناة باش يوصلكم اي جديد ديالي. جايبين هاد القريعات ديال الماء، كاينين في pistache وفي هذاك الموف. جايبين هاد ال poubelle هادي صغيرة. جايبين هاد بحال شكل poubelle وهي كتعلق في الدفا ديال اللي كتكون تحت لافابو، هكا كتجمعوا فيها الزبله هكا من ال potager، يعني منين كتعلقوها في ديك الدفيفه. المهم حتى هادي زوينة. كاينين هاد les moules كيجيو بثلاثة ديال inox. وجايبين هاد بانيني دوتشمان، هي صغيرة في الحجم ولكن راه زوينة، داوها الناس وصدقات ليهم. كيف ما جايبين هاد اللعيبات هادو كيتداروا في ال poignée ديال الدفة، باش ملي كنسدو الدفة ما كتحفرش لكم الحيط ولا كتبقى دير داك الصوت. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا خديت وحده زوينة، كتدخلوها هكا في ال poignée. منين كتسدوا الباب باش ما يتحفرش لكم الحيط ولا هذا ولا كيدير داك الصوت هكاك مزعج. زوينين هاد البلاستيكات، ما كيخليوش داك ال poignée يتحك مع الحيط. كيف ما جايبين هاد البريردات هادو ديال اتاي، زوينين صراحه، عجبوني. الشكل ديالو زوين بزاف. ما كبير ما صغير، كيجي في الحجم ديالو. جايبين هاد الطبسيل هذا غارق بحال ديال الفواكه، حتى هو زوين بزاف. جايبين هذا المجموعة فيها بانيو صفاية وبانيو صغير. كيف ما جايبين هاد العلبة هادي يمكن لكم تديروها في دوك les tisanes، في هكا فوق ال coiffeuse، في سميتو في داك ال coin ديال الكافي، حتى هي زوينة بزاف وعملية. جايبين هاد البواطات فيهم جوج ب14 درهم، بلاستيك ديالهم زوين. جايبين هاد القراده صراحة عجبتني بزاف، فيها منها قراده ومنها كتصفي لكم الخضرة، دايرة 12 درهم. جاية في هاد ال rose هذا وجاية في الابيض، زوينة بزاف. بحال هكا تقردوا فوق منها الخضرة وفي نفس الوقت كتصفي لكم، كتصفيها من الماء ومن زوينة هادي بزاف وعملية صراحة. جايبين هادي ديال المعالق والمواس، دايرة 39 درهم. فيها هاد البلاصة هنا فين كنخشيو المواس، زوينة حتى هي، بلاستيك ديالها زوين، الحجم ديالها راه كبير شوية، راه ماشي صغيرة. جاية في الابيض وجاية في الكحل. جايبين هاد البواطات بحال دوك اللي شفتو قبيلة، غير هادو شوية كبار وفيهم 3 حتى هما ب14 درهم. كيف ما جايبين هاد القريعات هادو ديال الزاج ديال الماء، زوينين بزاف والحجم ديالها كبير، دايرة 19 درهم. وبالنسبة للغطايه، الغطايه راه ماشي عود، هي كتبان بحال العود، غطايه بلاستيك والبلاستيك ديالها قاصح وزوين. كاينين هاد الكويسات هادو ديال العصير ولا مناضه، جايين 3، كاينين في الاشكال. كاين هاد الفرشات هادي ديال المرحاض، جاية هكا في الكري مفتوح، وكاينه حتى في الكحل، دايرة 29 درهم. كاين هاد الخلاط ديال اليد داير 179 درهم. صراحة ما عرفتش انا واش ال qualité ديالو زوينة ولا لا. جايبين هاد الشبيكات هادو ديال اللي جوي هكا نديروهم في الغرفة ديال الاطفال ولا ديال الملابس. المهم تقدروا تستعملوهم في بزاف د الحوايج، زوينين بزاف، البلاستيك ديالهم حتى هو زوين. كاين هاد الكاس هذا ديال العبار داير 5 دراهم، بلاستيك ديالو داير بحال الزاج. المهم البنات بالنسبة للاثمنه ها هما صورتهم لكم، لو كنت نسيت الثمن تاع شي منتوج. ما تنسونيش اذا عجبكم الفيديو من like، ما تنسونيش بعدا من les likes. وال partage مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، واللي ما مشارك في القناة يشارك معايا في القناة باش يوصلوا اي جديد ديالي. وخليتكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ومع السلامه.